لما تلاقي جاكيت وتلبسه ويطلع جاكيت اخفى وتضرب ابوك. ماشي بيلبس بقى بتاع بابا هتغلط شويه بقى قبل ما ابويا يجي الله. احلى حاجه لما ابوك يكون مش موجود اشرب بقى بيبس، العب براحتي يا عم، بدل ما كل شويه يقعد يقول لي انزل هات لي حاجه هات لي حاجه. عرفني الراجل ده يا عم، ايه ده؟ جامد اوي البس ده، البس ده حلو اوي. ايه ده؟ بابا جاب جاكيت، بابا يبقى كاجوال لما اقيسه كده اشوفه. ايه ده؟ مصلحة بقى، الواد بكتيريا مش هنا، هقعد بقى ايه شوية بقى كده على الروقان. اطفي النور، اقعد شوية في روقان. يا بابا ايه ده؟ هو مش سامعني إيه ده؟ ولا ايه؟ الصوت ده جاي منين؟ بقى ده مين يا عم؟ خد يا ابويا. يا عم انت مين؟ طب خد دي مين بقى. يا جدع انت؟ اقول لك على حاجه بقى، مين يا؟ خد القاضي بقى. شكلها يلا يا بابا يا بل ما تجيش هنا تاني. المظهر بقى. Look at the top of his head. Look at his lips.